سلام متتبعين والمتتبعات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي نتوما والعزاز عليكم. اليوم حبيبتي كتشوفوني كنصايب في الحلوة ديال ولدي. اليوم حبيبتي درت له عيد ميلاد، غنشارك معكم ان شاء الله الفيديو ديال النهار كامل، شنو غنوجد ليه، شنو غنشري ليه، كلشي ان شاء الله غادي نشاركو معكم في هذا الفيديو. اول حاجة اللي بديت بها هي الحلوة حبيبتي، مني جا ولدي فاجأته بحال هكا، ما تخيلوش الفرحة اللي فرح بها. عرفتي كتحسي بواحد السعادة ملي كتشوفي ولدك كتوجدي ليه شي حاجة وكيفرح بها، كتحسي بالدنيا كلها كتضحك لك. وهذا الاحساس ما يعرفو غير الامهات الصراحة والله. وبغيت نقول اللي محرومة من الذرية، اللي ما عندهاش، يا ربي ترزق الذرية الصالحة، والله اللي عنده شي وليدات الله يخليهم ليه ويحفظهم ليه. اول حاجة اللي بديت بها هي الحلوة هذه، ان شاء الله غنحط لكم الفيديو ديالها اللي كتجي زوينة بزاف وسهلة واقتصادية، تقدري توجديها لوليداتك وتفرحيهم بها. حتى اللي اول مرة غادي يديرها غتجي سهلة وما غتجيش صعيبة بزاف. وما تخيليش وليداتك الا وجدتيها ودرتي فيها هاد الرسوم هادو غادي يحمقوا عليه ويحمقوا عليك حتى انت. انا راه كنصيف فيها وشافها، مني شافها جا كيبوس فيا والله العظيم. انتي ما شاء الله ملي كتفرحي وليداتك راه كتحسي بواحد الفرحة كبيرة بزاف، واخا كان مع التوجاد ديال العيد وداكشي كتحسي بالعيا، كتقولي لا ولدي هو الاول. صافي البنات انا كنوجد فيها كنصايب فيها بحال هكا وصافي. وهنا غنوجد الحلوة هي الاولى، غادي نصايبها وغادي نصايب داكشي اللي غادي نحط معاها. بصراحة هاد العيد ميلاد ما جاش البنات في وقته، اول مرة غادي نضحك عليه بشي عيد ميلاد بحال هكا ساهل ساهل، وداكشي اللي عندي في الدار هو اللي غادي نحطه وصافي. المهم هنا راه كنفيني راني خدامه زعما. المهم واحد الحلوة بصراحة جات زوينة بزاف والله حتى جات واعرة، الا جربتيها والله حتى غتعجبك بزاف بزاف، ما تخيلوش كيفاش جات المذاق ديالها. وشوفوا هنا كندير لها هاد اللعيبات بحال هكا. انا غنحط لكم ال détail ديال كامل الفيديو باش هكا تفهموا ليها مزيان وغتعجبكم ان شاء الله. المهم انا شاركت معكم مع هاد اللقطات ديالها، وقلت لكم مع هاد الرسوم اللي درت في هاد الرسوم هادو كيحمقوا الدراري. شوفوا كيفاش جات، خديت لها هادو كنت خديت مقيله ب 30 درهم عند هادوك اللي كيبيعوا الحلوة، خديتهم من عندهم بحال هكا زوينين بزاف. كتذوقي من حلفه، كاين ديال البنات كاين ديال الولاد، المهم كل واحد وشنو عنده. وان شاء الله غادي نوجد حتى البنية ان شاء الله بحال هكا. صافي بعد ما درت الحلوة كتبرد خشيتها في الثلاجة. هنا درت خديت واحد البصله كبيرة قطعتها بحال هكا مكعبات، كان عندي شامبينيون حتى هو زدتو عليها شوية الملحة شوية البزار وخليتها كتشحر. هنا البنات كانت عندي كنافه كانت عندي في الثلاجة، قلت اجي علاش ما نستعملهاش، حتى هي درت لها الزبدة تكون مزيانه. ديك العمارة درت فيها شوية ديال الزيتون و la crème fraîche كانت عندي مكونجليه وشوية ديال الزيتون. صافي وكنخلي كلشي يتشحر مزيان. هنا كنحك شوية الفرماج كنزيدو عليها، قبل ما ننسى زدت عليها حتى الدجاج قطعته مكعبات صغار وزدت عليها la crème fraîche والزيتون وصافي وكنخليها تتشحر. كندير الكنافه في هذا ال moule هذا، تقدروا ديروها فاش ما بغيتو، وكنخليها هكا. مني غنجي غنشعل عليها في الفران وغادي غادي توجد لي. هنا بعد ما وجدت الكنافه خليتها ودرت الحلوة في الثلاجة. هنا هبطت حتى العشية وهبطت باش ناخذ ليه شي حاجة في ال cadeau. صراحة انا عارفه انا شنو غناخذ ليه، يعني ما بقيتش حيره. جيت عند هاد مول اللعاب، صراحة اللي عنده اللعاب زوينين، عنده اي حاجة بغيتوها تلقاوها عنده. كاين هاد البيكالات اللي عندهم هكا ال parasol، كاينين اي لعبه طاحت لكم على البال تلقاوها عنده. نشوفوا هاد ال poussettes تا هما شحال زوينين، هادو تا هما كديري فيه الوليدات ديالك كتبقاي صايقه بهم في نفس الوقت مدرق على الشميشه والبيكا. وهنا البنات عجبتني انا هاد ال trottinette، بصراحة كنت جاية معوله غير على هادي، كانت خداتها صاحبتي الولده كنت غناخذ في حالها، ولكن من جيت نشوف ما صحيحاش، وعجبتني هادي صحيحه وزايده عليها في الثمن، ولكن كاين غير هاد اللون وما عجبنيش اللون. كنقول لها لا راه بنات، كيقول لي لا راه ولاد نضارب معايا. صافي اضطريت انني واقيلا غادي ناخذ لي غير هادي، صراحة زوينين صحاحين. وكدير هكا الضويوات الضواو في الرويضه اللورانيه. هذه شي واحد السيدة خدات بحالها، خداتها لولدها، عجباتنا بصراحه، زوينه، بقينا حيرين. كدير الرويضات، كدير الضو في الرويضات اللور والقدام، وكتنقص، كتهبط من واحد، جوج، ثلاثة في ديك العصا ديال اللي فاش كيسوقوا، ديك العصا كتحيد في المونتاج، ما كت يعني ساهله في المونتاج، تجمعيها ديرها في ما بغيتي، كتبقاي كتاخدش لك بلاصه، حتى الا كنتي خارجه ما كتعذبكش. وراه ثقيلة البنات، زوينة صراحه، عجبتني. هذه تيقول ليها 200 درهم، تيقول لها في الاول 2600، ولكن خديتها من عنده اخر ثمن 200 درهم، حيت والدي ديما كناخذ من عنده. والاخرى كيقول فيها 2600، هاد اللي فيها الكحل والاحمر، اللون ديالها زوين، ولكن راه ما صحيحاش، ما بغيتش ناخذها. تاخديها دغيا غادي تخسر لي، دغيا غتهرس. اللهم تاخدي شي حاجة صحيحه وتدوم اكثر، والثمن ماشي مشكل، المهم تاخدي شي حاجة زايدة وتبقى لك مده اطول. وكنتمناو تدخل ليه بصحة والسلامه. بصراحة انا كانت كيخلعوني، ولكن عرف ليها، يعني ساهلين في الصوغان ديالهم، وكتشجع الوليد باش كيبقى هكا يركب على هذا الشيء هذا، ما تبقايش خايفة عليه. المهم صدقات زوينة وعجباتني. انا غناخذ ليه، خديت ليه هذا الشكل هذا، واخا اللون ما قنعنيش اللون، لكن ما عندي ما ندير، هو كان عاجبو الحال، ولكن انا نرجتو معايا خليته في الجرده كيلعب وما دخلت، حيت الا جبتو معايا ما غاديش يخليني نشري، وغيبقى يشوف يقول لك بغيت هادي، بغيت هادي، بغيت هادي، اللهم نجيب بوحدي. وهنا كاينين هاد الموينيكات بحال هكا تاهما زوينين ديال البنات، كاينين هاد ميكي ماوس، كاين هذا شنو سميتو، نسيت على سميتو، كاين هاد ميكي ماوس هو ديال البنات، كاين هذا بوكيمون ياك. هنا كاينين هاد المشايات، كاين هاد الطيارات هكا ديال الدراري، راه صحاحين هاد اللعاب، راه ماشي بحال ديال القصاريه، دغيا كيتحلوا. المهم اللي بغى شي حاجة صحيحه كياخذها. كاينين هاد التخوتينات اللي بحال هكا، كاينين هادو تا هما ديال الوليدات، هادو ديال العود، هاد المونيكات، خرشاشات، تخوتينات على الاشكال والانواع. بصراحة كيتصاف الاثمنه، كينقص شوية. البيكالات عاوتاني هادو ديال الدراري الصغار، المونيكات على الاشكال والانواع، الجيتار، كلشي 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 عنده. هاد الجيتار عنده بزاف ديال الاشكال. هنا الكاميوات، دوك الطوموبيلات اللي كيخدموا بال télécommande، كلشي عنده زوين بصراحة، حتى من البيرويات عنده. شوفوا هادشي زوين. دابا اختي راه جاية عاشوره، راه ما تشريو. هنايا تاني التروتينات بحال هكا. شوفوا هاد الموتور كيدير بال télécommande ديالو، اللوينات ديالو كاع الالوان فيه. هاد الصبابط ديال تاهما اللي فيهم الرويد، هادو تا هما. شوفوا المونيكات هاد ديال الماكياج، شوفوا هادو تا هو شحال فيه من اللعبة. شوفوا هذا ما شافوش ولدي، كون صفر ليا هادي حتى هي. هاد الرسوم كيحماق عليهم ولدي. هاد المونيكا حتى هي بالاكسسوار ديالها، الطوموبيلات الصغار، سبايدر مان، هادشي عندو ما يدار الا ديتي ولدك. هذا كوزينه حتى هي ديال البنات، فنه تاع البنات بالنسبة اللي بغى ياخذ cadeau ولا شي حاجة. هذا حتى هي كوزينه، شوفوا كيفاش شحال زوينة، خاص غير التساع ديال هادشي. شوفوا هذه حتى هي، هاد حتى هما ديال فين كتحط الوليد هكا كيلعب. هاد العود، شوفوا هاد حتى هو هذا البيرو ديال ال coiffeuse ديال الماكياج، في عامر الماكياج. هنا هذا بيرو حتى هو ديال سبايدر مان هكا بالكرسي ديالو، صراحة اللي زوينين بزاف. هذا حتى هو هاد العود بحال هكا، هذا حتى هو زويون بالنسبة اللي كيبغي الوليدات. حتى هو هاد الشكاير، كلشي عنده، القراعي تاع الماء كلشي عنده. المهم هنا كنخلي ديال سباته. المهم فين كاين يكونوا النقاشات، هادشي تبارك الله عنده داكشي واعر، راه صورته لكم كامل داكشي اللي عنده، ان شاء الله كلشي غادي نشوفوه. هانتوما انا غادي نوريكم المحل دابا ديالو، عنده داكشي واعر. انا خديت لولدي ال cadeau دركتو ليه، عنده البيكالات، التروتينات، عنده ال poussettes، عنده البيرويات، اي حاجة طاحت لكم على البال كاينه عنده داكشي واعر. انا نوريكم دابا فين كاين. باش اللي بغا كيجي عنده ولا شي حاجة يجي عنده نيشان، ما كان حتى المهم حاجه. اختي، هنا بعد ما خديت ال cadeau جيت حبيبتي، كان هادشي راه ما شريت فيه حتى شي حاجه، غير داك الحرف هو اللي خديت بوحدو، وخدينا هادشي اللي كان بقى ليا من عيد ميلاد اللي فات. صافي، جبت علقتو ليه هكا هنا بنت خويا، وجيت مونطيت ليه هادي كانت محيده، مونطيتها له، ركبت ليه داك العصا وقلت اجي نلصق ليه هادو حتى هما باش هكا يعجبو الحال. صافي، هو دابا راه ما كاينش، خرج مع باه. راه ما شريت البنات حتى حاجه. هاد الفانيد كان عندي، هذا كان، هذاك تا هو الاخر، هاد les bonbons تا هو كان هذا، يعني ما شريت ليه حتى شي حاجه. كما قلت لكم، الكنافه كانت عندي، بيتزا كانت عندي، داكشي اللي عندي هو اللي جبت غادي نحطوه. المناضه بوحده اللي غادي ناخذها، غنجيبها بوه، وهي والعصير فقط لا غير. صافي، هنا هاد البرايوات كانوا عندي، وهاد الكنافه تاهي عمرتها بحال هكا بحال العشيشات، وهذه هي الكنافه بعد ما كطيب كتجي على هاد الشكل. مازال راه ما زوقتهاش، ملي كتزوقها كتجي زوينة بزاف. صافي، في الصباح بديت لي اختي بهاد الفطور هو الاول، فطرتو به، فرحتو زعما باش ياكل البيض. المهم، هنا الفيديو كيوصل النهاية ديالو، كنقول لكم السلام عليكم.